عيونك الملاح. كيفاش انت، كيفاش ال plan؟ واش غادي يحلها قدام الناس ولا كيفاش؟ واش غيفرق على البوشونه قدام الناس ولا كيفاش ال plan؟ كيفاش اصلا ناموسي ديال الواحد؟ واش هذا عرس ديال النمل ولا كيفاش؟ واش عرس ديال السراج الدين؟ هو مراتو تكون شي وحده هي قصيرة بحالو، ما عرفت اخويا. انا هادشي اللي بان لي هو هذيك الناموسيه خيتي باغا دير لهم شي حاجه، باغا تفارقهم ولا يلا لقيتها. السلام عليكم الدراري، معكم مول البركة في فيديو جديد. الدراري، في هذا الفيديو هذا غادي نفوجو شي شويه وغا نضحكو غنشطو، ولكن قبل ما نبداو ما تنساوش ديرونا like و subscribe للقناة باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. الدراري، يلا تشاو، نخليكم مع ال intro. عمرك شفتي الصباح خايف كيف فرح؟ اش هاد الملاوي هذا صاحبي؟ هذا راه الزليجي من مرتبة رقم واحد كبر. هذا راه ماشي زليجي، هذا راه رخامي هذا، ولا ما عرفت كاع اش نسميوه دابا. خونا هذا نسميوه مريقي، هذا ماشي، هذا راه مريقي هذا صاحبي. وا هذا زليجي كيفاش داير، وترى الاواخر ديال الزليجيه، فهمتيني؟ هذا كيتسمى هذا هو ال king ديالهم ديال الزليجيه. أخيب إحساس هو أنك تحس بالوحدانية أو تحس براسك بوحدك ومخنوق وما قادرش تعبر على داكشي اللي باغي، واغلبيه ديال صحابك تتلقاهم ورا ظهرك، ما عمرك تتلقاهم معاك، كتحتاجهم ما كتلقاهمش، بالعكس كتلقاهم ورا ظهرك تينافقوا فيك. الحاجة الوحيدة هي انكم عندكم جوج الحوايج خاصكم تهلاو فيها في الحياه، الوالدة ديالك والوالد، حيت هما الوحيدين اللي غيبقاو معاك. مسكين بقى فيها الدري هذا وحق الله. تخيل معايا السكاته كتنغزو، كتبغي تخرج وكتعاود ترجع ديك السكاته، فهمتيني؟ ولكن مسكين بقى صابر الفيديو بعدا كامل وكيعطي ديك النصيحه، واخا السكاته كتنغز فيه، ولكن السيد واخا كمل الفيديو ديالو. شوف لي على النصائح صاحبي كيفاش داير، شوف لي على النصائح صاحبي، النصائح لامك، شوف لي النصائح صاحبي يا بنادم. وين اللي الملاح؟ كيفاش انت، كيفاش ال plan؟ واش غادي يحلها قدام الناس ولا كيفاش؟ واش غيفرق على البوشونه قدام الناس ولا كيفاش ال plan؟ كيفاش اصلا ناموسي ديال الواحد؟ واش هذا عرس ديال النمل ولا كيفاش؟ واش عرس ديال السراج الدين؟ هو مراتو تكون شي وحده هي قصيرة بحالو، ما عرفت اخويا. انا هادشي اللي بان لي هو هذيك الناموسيه خيتي باغا دير لهم شي حاجه، باغا تفارقهم ولا يلا لقيتها. ديك الناموسيه غادي دار في واحد البيت باش لا جاب الله تخاصموا ولا شي حاجة غيمشي واحد فيهم غينعس في ديك الناموسيه، فهمتيني؟ تصالحوا. هاد شوف هاد خيتي هادي كتفكر. جيت حتى الانجليز في حتى الانجليز في كاين الكور وهادي وتزوجت مغربيه، فهمتي؟ راه ماشي انا فهمت، راه ماشي ما عمري عرفت شي حد قبل منه، راه هضرت مع نكالزه، هضرت مع، فهمتوا؟ انا حدي كنهضر وانا داك النوع اللي غنهضر معاك يومين غنعرفك كيفاش داير. السلام عليكم. من الاول انا فاش جيت هناك كنت كنقول راه غناخذ مغربي هو اللي غيفهمني هو اللي غنتفاهم. fuck صاحبي، المرتبة رقم واحد حميده ستار، هذا هو ال king ديال حميده ستارين، هو هذا هو هذا. وناري على حميد، تخيل دابا مراتك صاحبي تقول لك بانه انا عرفت شحال من واحد قبل منك ياك، ولكن اختاريتك انت، وشحال من واحد دويت معاه وشحال من واحد مشيت معاه وخرجت معاه، ولكن تزوجت بك انت. وتخيل معايا صاحبي مراتك صاحبي تقول لك الديكور هذا صاحبي، تقول لي حتى انت يا حتى انا راه خرجت مع شحال من وحده وهادي وفي الاخر ديتك انت وخليتني جالزيه. دابا هو ولا كيقارنها ما بينها وبين جالزه. هذا هو المشكل صاحبي ديالو، المشكل انه دابا هو كيقارنها مع النكالزه. واش دابا انت مريض في راسك؟ دابا كنتخيل دابا صاحبي شي انجليزي ولا انجلتري ولا ما عرفتش كيش انجلاخيري ولا ما عرفتش كيسميوهم، غيخلي كاع داك التيتيز وغيمشي يتزوج بهذيك، الله ربي تسمح ليها. ولكن اخويا انا هذيك شي دوك الافارقة ما يقبلوش عليها، وقالت لك حتى هي كتخرج مع هذا وهذا واختارت ايمن حيتاش حميده ستة صاحبي. انا عملت تقول لي مرتي يا صاحبي. ودابا غنديروا دابا كاع حنا هادشي كامل، ولادكم غيكبروا وغادي يشوفوا هاد الحماق هذا اللي كديروا فيه دابا، غيشوفوكم بانه غيقول بانه مو كانت كتعرف على الرجال، فهمتيني؟ وفي الاخر تزوجت باباهم. دابا باباهم هو اللي جاب ال win، هو اللي جاب ال booyah، هو اللي ربح الماتش. يلا شوف لك دابا انت، دابا هادشي ولا فيه الماتشات ولا فيه داكشي توقعات المباريات نيكس اخيت داكشي الاخر لا فانوس. ها انت اختي فاش كتزوجي به ولد درب السلطان، ها كيفاش كيخرجوا لك ولادك. ولد درب السلطان. لا لا، درب السلطان اخويا ما متفقينش معكم وماشي معكم في هذا الحماق هذا ديالكم. هذاك بحال ما معتبرينيش، فهمتيني. انا بعدا ما كنعرفش بزاف الناس في درب السلطان، ولكن سلطان درب السلطان عاصمة الوطن، ولكن ما غاديش يكون هذوك منهم، ما يمكنش يكونوا منهم. لا لا، هذاك الناس اللي درب السلطان كيبريو منه، فهمتيني، مبرين منه، فهمتي. لا لا، خدا غلطي وصافي. درب السلطان ما كيحطش مرتو، فهمتي، ما كيحطهاش في الفيديو كيبين وبس داك الليب ولا ما سميت داك الشامبرير، بس داك الشامبرير ومزير عليك وكذا وداير هذيك الحالة. ولا درب السلطان ما كيديروش هكاك، ولا درب السلطان non non ما كيديروش هكاك. اختي سيري في حالك. دابا اجي نقول لك دابا علاش حنايا اغرب couple لدابا؟ حيت كنتصوروا بلا فلتر. What the fuck؟ حيدها لي، علاش حنا اغرب couple؟ حيت كنتصوروا بلا فلتر امور. ها دابا حنا اغرب couple، حيت من نهار بدينا حتى لدابا عمرنا طايفنا وكاع. وحنا مطايفين دابا. قلت لك سكتي. قلت لك هنينا. دابا حنا عمرنا طايفنا. دابا حنا عمرنا طايفنا. ومنين ونسول. دابا في ال relation منين كتكون المطايفه ما كايناش بزاف تيكون الملل، حنا راه عمرنا دابزنا، ما فهمتش. عمرنا شدنا الملل. كاع. كاع. ايه، ودابا اجي نقول لك. قول لي. شحال وانا وياك دابا؟ جاي شهر مازال. مازال ما كملناش الشهر ودوزنا فيه رمضان والصيف قلت لك كرسي. والبرد ومازال الشاي ان شاء الله. هادشي راه مازال ما كان الشهر، شفتوش؟ What the fuck؟ واش اختو هذيك؟ واش كيكو اختو؟ كيفاش couple وكيفاش ساكنين في دار وحده؟ اجي واش تلقوا الكوا وصافي صافي لقوا الكوا. خوتي كنحس الله براسي يحفظك. ماشي هو هذاك. كان خوتي حيلة راسي بزاف. غيتفرق عليا، ما يمكنش اخوتي. واش كيبكي الاخر هذا ولا كيفاش؟ خوتي دعيو معايا، خوتي دعيو لكم دراري وبنات، الله يرحم لكم والدين، بارطاجيو هاد الفيديو maximum. وحس براسي ماشي هو هذاك. سال ليا علاج راك ما عرفت ديال السحور ومازال مده، خصني نشري واحد اخر باقي ما شريتوش. الخلب الله ما كاينش لوط، ربي اللي عالم بينا. راه هادشي اللي كاين. الله يستر الدراري وبنات، بارطاجيو الله يرحم لكم الوالدين. هادشي اللي كاين اخوتي، واللي كبر بيا الله يكبر بيه. تحية الدراري. خوتي كنحس براسي ماشي هو هذاك، راسي غيتفرق عليا. لا بكي يا صاحبي. What the fuck؟ على بكي يا صاحبي كيفاش دايرة؟ خرب بكي يا صاحبي. واش في السوشيال ميديا صاحبي شي بكيت كاينين ولا ما عرفتيش؟ ولا فانا صاحبي هاد البكيه هادي هو اللي كيديروا الدراري فاش كتحصل لهم هم كيسلخوا، كتسلخ العفريت هكا كيدير لهم داك اللي بكي. اودي عارفين العصابة صافي. المهم فين كيحصل لك باك دير جوج فرماجات في خبزه وحده، في نص خبزه، هادي البكيه اللي كدير ليه. حطوا نمرتو نتعاونوا معاه بالسبان. انت السحور ما بقاش عنده الهيبة ولا كيمشي غير بال partage. البكيه درت فاش حصلاتني كنخونها وقلت ليها غير ظلمتيني غير زملتيني هذيك. كتجيب 5 في النتيجة، 5 على 20 في الباك، كيجيك ال rattrapage. هذه البكيه اللي كدير. في 2023 صايبنا فوتوشوب، 2025 تلاقينا معاه. مرحبا، تحياتي وتعرف ليا الدراري تبارك الله عليه راه What the fuck على حلم. الله يحفظكم، تحياتي للدراري، تحياتي للحي محمدي حسن تا هو. مبروك علينا 3 مليون جاية البلباله ان شاء الله. ان شاء الله. دابا واش هذا هو الحلم ديالك؟ هو انك تلاقى مع بحال هذا. تخيل معايا دابا الحلم ديالك اصاحبي هو انه انت تلاقى مع واحد، غتلاقى معاه تمسو ولا تعانق معاه ولا شنو، اللي هو اصلا بحالك بحالو. بحال قلتي الحلم ديالك هو تلاقى مع شي ولا تلاقى مع بنادم في الزنقة. انت راه بنادم راه موجود في الزنقة، راه حتى هذاك سميتو ازيرو ولا مايرو، عبد الجليل ازيرو ولا ما سميتو، حتى هو راه بحالو بحال انسان عادي. شنو كيدير بالسلامة؟ فين هو بالسلامة؟ فين واصل بالسلامة؟ Fuck اصاحبي، لا احلام اصاحبي عند الشباب المغربي اصاحبي. What the fuck على احلام. خونا هذا هربوا لي، راه طيح الاسهم ديال الشركة ديال 7 اب. اجي واجي خويا، شحال هاد الموناده هادي؟ الموناده اسمع اسمع اسمع. والله. شحال اخويا؟ شحال؟ درهم. وبدرهم وهربوا لي. باكية وباكيه. باكية ب 15 درهم. شحال فيها من وحده؟ راه طيح الاسهم ديال الشركة ديال 7 اب اخوتي، راه هربوا لي. كيفاش اخويا ما ندير لها صاحبي درهم؟ راه ضيع واقيلا كتشري. لا شوف كلشي، شوفوا خوتي، ها انتوما شوفوا، والله هربوا لي خوتي هذا، والله تهربوا لي، ما ضيع ما والو خويا، ما ضيع ما والو. كلشي يلا درهم اخويا درهم. واحد عشيره واه واه واه، الدريه حتى هي خدات ترى الهربه مع الخونات وخدام. ها انتوما السيفن اب، السيفن اب، وطاح عليكم البق، هذا جا طيح عليكم البق. ما كيفاطناش، نقول له 10 دراهم شي حاجه. ياك 10 دراهم. 10 دراهم. ورا خويا معامل مع الشعب، والله تا معامل مع الشعب، بالله الله يسهل عليك. cadeau يا cadeau، او كيفرق ال cadeau، قامهم بالمنادى ان شاء الله والعسرين. اسطنبول معروفين لا مايسترو العريان. دابا هو باش تكون بعرف واحد القضيه، راكم شفتوه واضح لها ياك ديال الدرهم اللي كيسميه هو الهوته بدرهم، ما شربهاش حيت عارف شنو تما، كانت فيها شي حاجة يكون راه شربها يكحلها، علاش ما يشربهاش؟ راه عادي، ولكن لا، حيت عارف بانها الا شربتيها غيولي عندك الودنين طوال. سير اصاحبي ضحك على شي واحد، تضحك علينا حنايا، ولي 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 ولي. ما كايناش شي حاجة صاحبي فابور ولا شي حاجه، فهمتيني؟ ماشي زعما كيتعامل مع الشعب ولا شي حاجه، هذاك اللي كيكوك الشعب، هذاك كيمرض الشعب. مشكلة الصحة ما كايناش اصاحبي في البلاد، القطاع الصحي ما كاينش، باغي تمرض الشعب وحتى فين يتعالج ما كاينش. يلا شوف لك دابا مسخوط جوج العباد دابا اللي كدير كتاخذ عليهم السيئه، السيئة الاولى حيت كتبيع داك الشيء خاسر، والسيئة الثانية كتمرض الناس والناس ما عندهم فين يتعالجوا. يلا كتمرض الناس وثانيه ما عند الناس فين يتعالجوا. المهم الاخوان، وصلنا لاخر الفيديو، كنتمنى يعجبكم، ما تنسوش ديروا لنا like و subscribe في القناة باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. الدراري يلا تشاو الفيديو الجاي، peace عليكم.